كنبيعش، كنحط الدجاج كيبقى عندي يومين، دجاج صحيح مزيان ما مريض ما والو، وكاين الثمن. شي كلشي هادي موالين الحوانت كون سدوا غير 3 ايام، هاد الجميع كون سدوا واحد 3 ايام، والله يا خويا يدير رجع الدجاج 260. انا مع المقاطعه، انا معاهم والله حتى معاهم. مع المقاطعه. انا معاهم، شي يقولوا لي 6 شهور 6 شهور. خويا دابا الدجاج ما فهمنا فيه والو. دابا كان الدجاج كنا كناخذوه ب 340 350، نبيعوه ب 380 360 300. اليوم راه حاطين الدجاج ب 480 ريال وحاط 20 كيلو. الناس تقهرات، ما عندهاش فلوس، ما عندهاش فلوس الناس، الله يكون في العون. راه من اليوم كاين، اليوم كنبيعوها شحال صافي، هادشي اللي كنبيعو اليوم شحال، كتقول لها 400 490 500 500، راه ما مخرجاناش حنا، فيها الميكا، فيها الماء، فيها الضوء، فيها خدمة الكرا ديال الحانوت، اش غتصور انت في هاد الدرهم؟ وعندنا 20 كيلو في النهار، والله ما بقينا كنفوتوا الا 20 كيلو 30 كيلو، هادشي هو 20 كيلو 30 كيلو، شحال من طير؟ 10 طيور. 10 طيور. 10 طيور. صافي وليتي كتجيب 10 طيور. 10 طيور. فين تيتباعوا؟ وما كيتباعوش، باقيين من انا واخد اليوم 10 باقيين 3. يا لطيف يا لطيف. والله اذا واخد 10 طيور اليوم باقيين 3 اللي كاينين دابا الصف. والله الصيف هادو ديال الارتفاع. ما عرفناش اخويا، واش ما عرفنا، ما تفهم والو، ما تفهمش والله ما تفهم. ودابا انتم كاينين في القطاع وما فاهمين. ما فاهمين والو، كل نهار ثمن، كل نهار ثمن، كل نهار ثمن. لا قال لك حقا وغينقص شوية. ما كاينش، ما كينقص، الا ما زاد ما ينقص، الا ما زاد ما ينقص. الدجاج صحيح مزيان ما مريض ما والو، وكاين الثمن. الدجاج كنت صاب عرفنا مريض غنقولوا حنا غنشوفوه في القبز راه مريض، هو ما مريضش الدجاج. الدجاج والله العظيم كاين الفر، والله ما تمنلو بالله. كيقول لك حقا الحرارة هكذا. ما كاين لا حرارة لا والو، كلشي عندهم ممكن، عندهم ال climat ديال الدجاج، عندهم كلشي. علاش كيكون هاد الثمن؟ ما فهمناش. من نهار داروا هاد النقابات هو كاين هاد الثمن. دابا صحاب مالين الشكير. مالين الشكير النقابات. دابا مالين الشكير السي ميلود هما اللي كيديروا. نعم. قلت لك مالين الشكير. مالين الشكير مالين دايرين النقابات، نقابات شدوا اليوم. شدوا لهم النقابات، عاد كيبيعوا الدجاج باش بغاو. فهمتي؟ عاد كيبيعوا صحاب النقابة عادوا كيبيعوا باش بغاو. مال الدجاج راه موجود، الدجاج موجود ولكن راه كاين الثمن. واخا السي ميلود حنا في حي شعبي. بكل صراحة المواطن ردود الافعال ديالو، يعني ملي كيجي عندك المواطن يعني ملي كيجي المواطن كيسول شحال، كتقول ليه 500 كيحضر راسو كيزيد، ما عندوش فلوس. ما غاديش نلوم انا علاش ما بعتش ولا والله عاد كيجيني عادي. ما انا معاهم، انا مع الشعب، انا معاهم والله حتى معاهم بالله. شي يكون كلشي هادي موالين الحوانت كون سدوا غير 3 ايام، هاد الجميع كون سدوا واحد 3 ايام، والله يا خويا يدير رجع الدجاج 260. يعني انت مع المقاطعه؟ انا مع المقاطعه، انا معاهم والله حتى معاهم بالله. انت مع المقاطعه؟ انا معاهم، شي يقولوا لي 6 شهور 6 شهور، والله تنسد. اييه والماء والضوء؟ الماء والضوء اش غندير؟ نخلصو وما نكلفش على المواطن. واحد النهار غادي ملي رخاص الدجاج غتخلف كلشي. وكاينه واحد الهضرة كتقول لك الا كون مشينا لل abattoir غنجيبوها بقل. كتمشي لل abattoir كتلقاها غلا من الفيرمات. علاش هو؟ ما راه متحدين، كاين تعاود بيناتهم. دابا ال abattoir غلا من الفيرمات. دابا تمشي لل abattoir كتاخذو ب 480 تما، وخاصك تهزو 1000 ريال القرص. الا جبتي جوج خبوزه زيد عليك 100 درهم، وما لا حطوا لك مول الكاميو يحطوا لك ب 480 وما تخلصش ال passeport. بكل صراحة هذا الشهر هذا كيفاش درتي معاك؟ هذا الشهر اخويا راني خاسر انا 35000 ريال من جيبي. من رباحك؟ ومن جيبي، حتى ما كاينش الرباح. والو. ما كاينش الرباح، ما كاينش الرباح والله ما كاين. 35000 ريال اللي خاسر انا بعد هذا الشهر هذا من جيبي مع مول السلعة. ما اش كتبيع الدجاج على درهم غيخرج؟ الا بغيت تخون كاين الشفاره دابا اللي كيحط دجاج ب 480 كيبيع فيها 460. كيفاش كيديروا ليه؟ كيخون، معروفة القضية راه مفهومه. ودابا بحال هادوك اللي دايرين تيك توك ولا دايرين كيقول لك الدجاج راه ها هو كنبيعوه لكم ب 360 هو حاطه ب 480، كيكذب. يعني هضره كذوب. والله دير كذوب بالله ونتحداه. هذا اللي كيقول لك الدجاج، هذا اللي كيقول لك الدجاج راه ب 360 380، نتحداه باش ناخذ من عنده نخلصوا في ال triage ديالو ويعبر ليا ونخليه نعبر راسي ونتحداه، والله تنتحداه ناخذ من عنده. هذاك اللي كيقول اللي داير بطيطه وكرا كيقول لك راه الدجاج ب 360 300، انا ناخذه من عنده ولكن نعبر معاه، نجيب الميزان ديالو نعبر معاه ما يبغيش. بحال دابا هاد النوع دابا كتلقاهم كيغشوا في الميزان دابا، كيخون شفار بالعربية شفار. وكتلقى بنادم مسكين على نيته ما فاهمش. انا المراة مسكينه ما كتعرف والو، كتجي كتقول لك شحال دجاج، كتقول لها 400، كتقول لك عبر ليا جوج طيور وانت مخلص مع الداب 500. يلاه انت مخلص مع الداب 500، ولكن الله كيشوف هذاك الشيء ديك. وشوف اول حاجة وثاني حاجة كما قلتي الله كيشوف رسالتك للمسؤولين، يعني ربما حول هذه الاوضاع هذه دابا ها انتم خدامين، ها انتم الماء والضوء الكرا المسائل وما بقيتوش يعني ربما كتخدموا، لا الله يدير شي شاوي ديال. انا ساد هذه 3 ايام وانا ساد. كيجي مول الدجاج كيصوني عليا كنقول له خويا، كنقول ليه شحال، كيقول لي قادم، كنقول له لا خليني عمري ما كنبيعش، اللهم خليني ناعس ما كنبيعش. كنحط الدجاج كيبقى عندي يومين، كنحط 40 كيلو كنخدم فيها يومين، كنحط 30 كيلو كنخدم فيها يومين. اللهم اني هذا منكر، اللهم اني هذا منكر. رسالتك.